يمين إلا رأسي. أيها المشاكس، لا تلمسني. إيه، لا تتمادى. لا، سميرة، لا تشتتني، إنني أشاهد برنامجي المفضل. حسنا، هذا يكفي. احترم شاربك. ألا تفهم أنني غاضب؟ ابتعدي. قلت ممنوع. ابتعدي. 2 3. إليك عني، قال كيوت. قال ماذا تفعلين؟ لا كنت صغيرة على الموت. لا تقتليني. احتفظ بيدك لنفسك، لن أصافحك.